جي تحذيريه بعد الروابي عرفين الخط ويقيس الامور. قلنا لك ابحر في حدود اثيوبيا وارتيريا، لا تقترب من بحر لا تخاطفك جن البحور. في حين نلحظ بارجه في حدنا متهريه، ما قصدكم طوفان بايفرش لها الساحل زهور. عز الله الا لغم ينفتح عارها للبريه وتكون عبره للكل يوم النشور. أمن الملاحة نشترط فيها الحلول الجذرية، ولا قرح ملطان بحري يجعل العالم يدور. ربي خلقنا وسط صدر الكوكب الأرضية، أنفاسكم في قبضة أيدينا ولا فينا قصور. نقدر نركع والديكم بالفعال القسرية.